شسولف بيك وانت بكلهن الاولى. شسولف بيك وانت بكلهن الاولى. ما يوم شفت بعشرتك لوله، حبيبه وصاحبه وامه واخت والله، فرحتك بيه تنقلبين هالهوله، فرحتك بيه كان فرحة الطفل من قام جاوب بالمعلم قال صفقوله. الله. احب اختل بحضنك من تذلن الآه، ونعرف هالحكي المفروض ما اقوله، لكن حكم القصيدة ووحدة الموضوع لازم ما اضم حكاية مشموله. طفل قلبي اذا فز بتوال الليل ما يسكت اذا ما شمدل اللوله. يا هوسل الابد ما خطرت المهوال، ما مطروقه يا هل قال مقيوله. شبابك خلصوا انا على طارف موت، ما مليت منه وقلت له حقوله. تسهرين على ونه ما يبوك نوم، ويسألوك على سهرك قلت تعلوله. الله الله. اصيلة وبتهله بتهله ولو سيره وصوبين، تقسمين الهلا الذولاك ويذول. الله الله. على بيتك مثل ناعور تفترين، الشوك في البيت لو ما طول شاهوله. ما مشغولة عنه ولا على الخطار، بس على الراحة دومك كنت مشغولة. ما مشغولة عني ولا على الخطار، بس على الراحة دومك كنت مشغولة. كل هذا وأعيل وياك شم البيت، وتظل الموت ذمت وياك مشكولة. ما بين الوجع والعوزة صير النار، ومديدة عليك وريت مشلولة. وتقليل على كيفك صحتك ولا تطيح وتهمين بيا وانت معيولة. أنا المسؤول عن كل كسرة بالماعون، وما تنطين بيا وقلت مسؤولة. الله. اعذريني اعذريني المرض خلاني ما وفيك، وعاين طولك التعبان معقولة. الفجر طالع بشعرك عقب ذاك الليل. الله. وختل من القبل يتمايل بطوله. الفجر طالع بشعرك عقب ذاك الليل، وختل من القبل يتمايل بطوله. الله. الله عليك. تستاهل ام مهدي، وبصراحة تستاهل. من خلالك سيد نهديها الكل زوجه عراقية. اكيد. اي والله أكيد. العظيم. أكيد. من رخصتك طبعا يعني. كل زوجه صابره عراقية. اي والله. تستاهل.